موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايبكم نقول الحلقة الثانية، يعني بعد الرجعة للسلسلة هذه سيارات العشوائية. واليوم معي دحوم، يا هلا وسهلا. يا هلا يا هلا. نلعب انا ودحوم comp تعريق سيارات عشوائية. فانا ببدا الحين create new preset، بعدين ادخل على customize car، بعدين احط randomize preset، ويا رب يا كريم. اوكتين. لا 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 مو اوكتين. لا وش ذي؟ وش ذي السيارة؟ والله حلوة حلوة حلوة، خل عنك حلوة. طعم تسليك، خلينا نشوف عندك. حلوة حلوة والله انها حلوة. طيب بسم الله يا رب انها تجيني، بسم الله يا رب اوكتين، بسم الله. القوم زي سيارتي. ضيقة. مو نفس الشيء. طيب انا شوف، انا جاي اطربك اليوم، تعطيني تاريخ 2017 في Rocket، انا اعطيك ال music. music كلانوت، يا ساتر الاسم حقهم كنز والله طويل اسمه. بسم الله والله صوت سيارة ما اي في اي صوت السيارة حقك مزعج. وين انتهى ذا؟ شوف في الجدار. الثاني؟ okay ما عليك ما عليك، تجيك الحين. روح نروح. رجعت انا بضمن. ما بنشب. ها انشب انشب. حلوة والله assist. اصدمه. okay يا ساتر. السيارة ما تدري هي اللي في الارض ولا هي شوي مرتفعة، ما تدري. في النص تلخمك الله عليك. يعود الملعب ما عندك تفرق من الجهتين، نفس الشيء. ضيعت شوي قولك GG. goal nice. يا ساتر والله معرقين ذولي. عندك boost انت؟ okay. يا shit والله ما توقعت ابد. اح لا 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 ثانية. لا تكفى، مو جول ترى. القم ما انت؟ الله عليك. ما قلت معاك لاني ما ضمنت وضعي. هلو بي كلانوت جو يلد. انا يسار. انا حسبتها فصلت اليد، الله ياخذ ابليس. روح. okay حلو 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 حلو، سريع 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 سريع. بداية خير، بس غيرت صوت ال boost بس. يبلك القم. حلوة القم. يا ساتر. اوه والله يلعب. اطلع يلا يلا جاي. يو جاي بيصدم ذا، ما ادري شو وضعه. يسحب يعني، مع اني ادري مع اني ادري بس ما تقدر تسوي شيء. والله ياخذ بيس صدمني. ما اشوف شيء، ما اشوف شيء من الغبار. يقطع ام الضيقه، ما اشوف شيء، احس بشاته والله. لا استمك تكفى. القم الله عليك. القم يا شيخ القم. كريهين ورب الكعبة والله يا لعبهم كريه. واحد نشفه في كل شيء، الثاني فجر. غريب غريب لعبه. يا رب يا كريم. لا انت بجاك. okay بلكت، بس باخذ ال boost اللي هنا. لا تخليه، لا تخليه، لا ابد. نقش ابغى يطير وبيكله. الله عليك القم. انا يوم جاب العيد استغربت ايش فيه؟ من متى يجيبون كل طيرانهم صح ما عدا هذه. شوف انت من متى يجيبون العيد؟ انقلع طيرته يمين. ما يجي يصدم ذا جول. لا تكفى، لا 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 والله حاولت اني اصدم بس ما قدرت. الله عليك بعد القم انت وياه. غيرنا ال boost فزنا، مع انهم ذولي معرقين مرة معرقين. بسم الله على السيارة اللي بعدها random. بسم الله يا رب. وقتين يا اخي ليش الرعوبي؟ وش ذا؟ وش ذا العلم؟ ما ادري والله ايش فيه. يلا خلينا نشوف سيارتك. دوري بسم الله يا رب سيارة عدلة يا رب. ايوه هو نكتين في البداية. نفس الحالة كل شيء يجي نكتين. يا ساتر السيارة والله سيارة غثيثة. يلا GG. صراحة زمان ما لعبت فيها. بس خلينا نجرب ال boost، خلينا نشوف وش ايش فيه. كلها كلانات كلانات يا ساتر والله الصوت يقهر حق ال boost. مشكلة ما تدربت على السيارة حتى بال شو اسمه. ايوه قوم. السلام عليكم. لا يقهر بس حقه بيكون نفس ال dominance اتوقع. طقها قولك الله عليه. مطفر boost مطفر. هو اللي خام ذاك بيروح ال boost اللي على اليمين. يوم بيحسون برفعانك ترى. ايش يروح ياخذ boost ولا يقطع ولا ايش يسوي؟ طقه اللي بسفرها مرة بعيد، بس فجاة طقت السقف. اوه كل قهر. ما عليه ما عليه. سيارة painted. okay. والله ما خلاها يا ولد. الفلسفة الفلسفة. okay ما معي boost ترى. اخي ما احس بال boost اللي عندي، ما ادري، ما احس اني قاعد استخدمه. create new preset، بسم الله، customize، يا رب يا كريم. ولا كان ودي انهي المقطع بس قلت random ثالث، الله يقطع please. يلا روح. ايش فيه؟ ايش فيه؟ ربك مو بذا البقرة اللي معي يا شيخ. نفس السيارة اللي قبل شيء. كلها كلانات، كلها. فريق الشوربة. سيارتي قامت تنكس. اي لا اله الا الله. يا ساتر. لو تكفى. يا القهر. والله توقعت اني اقدر. والله توقعت اني. يا ساتر، خلينا نشوف الاعادة. كيف؟ والله سويت flip على ورا، ما ادري شلون دخلت في ذي اللحظة. طيب انا اوريك، انا ماخذ سيارة زي كذا ليش؟ عشان افجرك. انا اوريك. بس اني بشوف. cover. الله والله ما توقعت. حلوة اقسم بالله ما توقعت. ذاك لحقني الا يبغى يفجرني. ويني يا ساتر. اوف. nice nice. اوه ايش طفى السيارة الغبية هذه ما يجوز. حبيبي شوف اللي فوق راسي بس. ناويك والله ناويك. الله ياخذ لعبك المريض يا مريض. تكفى لا جول. لا اشطفتني يا اخي، كل شوي طالع لنا واحد. اعوذ بالله يا البوستات اللي معهم. لفه يسار. شغلك يا اسطورة. حاس انا بسوي زي كذا. ما تجي الا الاقوال السهلة يعني. شوف خليتك قاعد طالع فيه. يلا ايش شوف ايش قاعد تسوون هنا. كلهم اثنينهم تو كلهم يخشون علينا في الهجمات القوية. ما هذه قاعد تفرجون. مشي يمين. خليك تسوي شيء عني. تكفى شيل. لا كملها. ايوه. لا والله كنت بنقر. شفتها من تحت ابى اوديها فوق. كنت ذيك لو ما دخلت. نفس الهدف حقنا اللي قبل شوي صدناه نفسه بالضبط. واحدة بواحدة. والله العظيم انا حسبت اني انا بصده يا رجال. عليك برا برا. كملها. لو لا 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 لا. انا ايش فينا نلعب ضد بعض؟ ما ادري. برا. يلا القم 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 القم. الله عليك دحوم. شوف الوقت بس. لعبنا جد لعبنا جد احنا خلاص. يا ساتر والله. شفت الصراحة شفتات السيارة هذه مرة قوية. مرة قوية والله. انا الطيران ذي يا ساتر. تكفى دحوم. okay يا عمري يا عمري يا ساتر يا ساتر. ارجع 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 اذا ما معك boost ارجع. الله ياخذ بي صبغات. ايوه حلو حلو. okay بس انا شفتك بشوتها في وجهي. دك لك انا داري. boost فلك. جت وصلت جولهم. جاي يفجر الله ياخذ بيسه. صح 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 يا رد على طول. لا لا دحوم دحوم. لا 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 برا دحوم برا تكفى. والله برا واضحة ذي. اذا كنت تحت الكورة ما تدري. customize random تكفى. اعطونا شيء كويس. شوف الوجه بس اللي طالع. يلا خلينا نشوف سيارة. بسم الله يا رب يا رب. هذا وجهي اللي فوق وجهي. لا بيني ويا لانس. نعم هلا والله. وش السيارة ذي؟ والله ال angle حقتها. نكبتك والله شلون معليش بس انا قاعد العب. ايوه شالك ولا ايش؟ صدمني بس ما يعرف ايش سيارتي. شوف الصمله. ليه؟ مستحيل. عندك خله خله. okay انا منحاش منه. يا ما تفيك. كنت سيارتك كان تلمسها تجي صاروخ. ايش فيه؟ تحس انها كلها مساعات. بس والله شوف لفت سيارة من نفسها. ما في تفجير بس. يلا روح. تكفى. ارفع لنا يا اخي، ننتظرك لنا ساعة. ارفع يا اخي. والله العظيم يا اخي شكرا، والله شكرا. حلو. ها ايوه شكرا. والله صدمته. كفو روح من اول يا شيخ. ما خذيته حتى ذا ما خذيته. الله ياخذ بليسه. انا ليش ما لفيت؟ okay ليش ما لفيت سيارة انا من اول اصلا؟ يا ساتر والله سيارتي تطق الكورة حتى بدون ما تنوي انت. معليش انا على بالي انه هو ترى اللي قاطع الكورة. لا نفس السيارة. القوم. okay لقلقت انا والله من جد نفس السيارة. سيارتك بالضبط. yep. لا لازم جول جامد الحين لازم. okay يا ساتر حلو حلو. طير هذاك ما راح يطير. الله. لا تسوون forfeit يا اخي، نبغى نجيب جول جامد. GG.